العجل الهرب ما فهمتش. لي زونتي ديبريسور واخا واعرين، ولكن الا خديتيهم بالطبيب راه كاينين دي مومون في الحياه راه ماشي حشومه انكم تاخذوا الدواء. راه كاينين شي ظروف في الحياه، الواحد كيموت ليه ولده، المراه كتموت ليها ولدها او بنتها، او الواحد كيمشي ليه باه. كاين كنعرف انا ناس مات ليهم باهم قدام عينيهم، كان واقف حتى طاح. كاينين شي ديبرسيون، كاينين شي مشاكل في الحياه كيوقعوا، خاص الدواء. راه ما يمكنش لك دوزي شهور وانت ما كتنعسيش وكتقفزي بلي كوشمار، ولكن خاص المقابله مع الطبيب حتى وكان كيقاد لك المشاكل النفسيه اللي عندك، حتى تعوضيهم بالسبور وتنقصي من الدواء حتى كتولي انسانه بلوز او موان نورمال. مي دي فوا il faut absolument passer au médicament. انا je le dis, j'en suis sûre et certaine. ما قريتيش ميساج ديالي نورا؟ راه كيطلعوا الميساج غابيدمون، بلاتي نحيد واحد البرغوش. ايمن 13 ولا ما عرفت. فوالا حتى الحشيش اونتي ديبريسور. وي الحشيش اونتي ديبريسور في الدول المتقدمه راه كيتباع في المغازات. ما ياتي بوسيدي سي سور. جو سوي بوسيدي دو كوا؟ شنو زعما مسكونه بشي جن؟ Alors, je sors avec un Italien. بلاتي نقراو الميساج de Love You. Alors, je sors avec un Italien. Il est riche, mais plus. Là, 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 devant les gens. Quand ils ont droit, tu me conseilles quoi? اختي اش غادي نقول لك؟ الراجل عنده 50 عام وانت عندك 28 عام، شويه القضيه حامضه. عرفتي؟ ومن حدكم غدوزوا في الحياه، ومن حد هو غادي يشرف، ومن حدك انت باقي غتزياني وباقي قدامك واحد 10 سنين ولا 15 عام ديال الزين، وهو دابا غادي في الدرديبه. دي فوا غيسحب لهم واش باك. سي تري دور. La grande différence d'âge est très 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 dure. Elle est très mal vue partout. واخا يكون سوبر ريش، ديري ليه البوتوكس اللي عنده العاقه او مو يربح واحد 10 سنين دو موان. À l'âge de 40 ans, bien sûr, tu peux travailler. Encore une fois, il y a toujours du boulot pour tout le monde, pour tous les âges, pour toutes les catégories sociales. Ma prestation dans les mariages dure entre 30 et 45 minutes. نعاود لكم l'Algérien. واحد l'histoire d'amour ديال الافلام، لو كو دو فودر، بوغوس طويل، هو قبيلي، هادشي وكتاف، داكشي تو سكو بوفي ايماجيني، مطلق، عنده 2 ولاد، الحمد لله الحاله الماديه مخيره، جافي اون في دو برانسيس. المهم داكشي اللي كيحلموا به جميع البنات. هذا التزويجه الثانيه ديالي. جافي تو سكو بوفي ايماجيني في الحياه. نكمل ولا بلاش؟ بصراحه ما في ما يهضر في هذا الموضوع. ان توكا باقي كيسول عليا. دايوغ راه بوستيتها في الانيفرسير ديالي، باقي كيسول عليا. سيتي اون هيستوار تري ديفيسيل، تري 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 دور. الصراحه ما في ما يعاود. ان توكا اللي غنقدر نقول لكم اللي كنت عايشه تماك، هو كان حنا ديما سلافي موندين، راكم عارفين الناس كيكونوا لاباس عليهم، ديما العرايد وديما لي سواغي وديما هو عنده بزاف صحابو. وانا جايه من كازا بعقليه سوبر اوفيرت وداكشي، وحتى هما مع فيهم بيان سور شحال هما كولونيزي بار لي فرونسي، هما عندهم عقليه مقوره بصراحه، عقليتهم مقوره بزاف. وديما حنا عندنا لي سواغي، الحيحات، دي جي، كلشي كان عندنا اوبن في ديك الدار. اون فيلا مانيفيك على البحر، بيسين انورم، داكشي كامل اللي تقدروا تخيلوه. هو كنقول لكم اون في دو برانسيس. نو هذا ما ولدتش معاه، ما كتبش والحمد لله. هادي ماشي تكشيط، هادي قندوره. تكشيط ولا واه، سي اون غاندوره ديال ميس جون. شحال زوينه. جي فيكو ان الجيريا. لا ما ولدتش معاه البنات، هذا ما ولدتش معاه. ملي كانوا كيجيو عندنا صحابو هو صحابو عنده شي حاجه قيمه جدا، باسكو ديما بيناتهم لي زافير وبيناتهم الفلوس بزاف. داكشي ديال الافلام اللي كتدخل، الافلام المكسيكيه تقريبا بحال هكاك.
علاش غنربط السلوكيه؟ هادشي كاين وموجود، وكاينين الناس اللي يقدروا يثبتوا هادشي. الا كان شي حد كيعرفني في ديك ليبوك جيسبر يكتب ان ميساج، ما عنديش لاش غنكذب. عرفتو هادوك صحابو ما كاينش واحد ما خلاش ناض للطواليت ولا ما خلاش ناض مشى يجيب شي حاجه وما داش ليا اون بروبوزيسيون. اش قال لك؟ يا بنت الحرام ولدي معاه يفرحك غير في الجينات ديالو. حتى بنياتي زوينات، حتى بناتي حتى الرجال اللي ولدت معاهم حتى هما باكس. Letty, pas, pourquoi pas des soirées 100% femmes avec toi? Bien sûr, pourquoi pas. Je vais le faire bientôt. لا ما كنتش خدم. وجوستومون علاش انا كنقول لكم العيالات ديما خدموا، ما كانتش كنخدم ملي كنت معاه، لانني كنت طول طون ما بين المغرب والجي، لان بنتي كانت باقا صغيره. يعني كنمشي 3 ايام لهيه 3 ايام في المغرب، سيمانه لهيه سيمانه في المغرب. نادين tu connais l'histoire, t'es sérieuse? Tu m'as connue là-bas. Vas-y écris. والمهم دونك ما كنتش نقدر نخدم. اي اون بلوس كان من نوع الرجاله، سيتادير المجر فيه فلوس، الكوفر فيه فلوس، لاكارت عامره، سيتادير ما كانش مشكل اطلاقا ديال الفلوس. المهم بغيتش نعاود المشاكل اللي وقعوا معاه، ولكن اون توكا ما كانش واحد اكزاكتومون الفلوس. جواد الفلوس ماشي هما كلشي. جوستومون جو سوي ليكزامبل الحي ديال ان الفلوس ماشي هما كلشي. الفلوس ماشي هما كلشي. المهم ما كاينش شي راجل من دوك الرجال. هاجر دابا انت بنت بحالي بحالك وكتسبيني، ماشي حشومه عليك. حشومه وحق الله العظيم الا حشومه. بنات زوينات باينه مصوره النص ديال وجهها وشعرها زوين وكتسب. بغاف. والمهم واحد اللي بقى مهم فيما كيجيو صحابو ديما شي واحد لايح ليا شي جمله، شي واحد ديال اجي معاه. لاش قال لاش باقيه معاه؟ سي بار توا دو لوي، مو جو تو بروبوز اون في ميور. شوفي هو ندير لك هاد لا فيلا، انا نديك محسن، مو جو تو في. المهم كل واحد واش كيلوح ليا. المهم ما نعاودش فما كيجيو لي كادو، زعما كل واحد كيبغي يبين راسو بانه واعر على راجل اللي كنت مزوجه به. وديما المهم كل واحد كيدوز ليا الميساج جونغ ما عرفتش علاش عندهم ديك اللوغو ديال يخطفوك للراجل، يديك للراجل اللي انت مزوجه به. واحد فيهم كان بالنسبه ليا هذا ميساج اوكي. واحد اللي كان بالنسبه ليا هو الاخ، الواحد اللي عمره ما تصر عليا، اللي كان ديما كيدافع عليا معاه، اللي كان ديما كيجي كيفرقنا من الصداع ومن هو خويا، هو الاخ الروحي اللي ربي صيفط ليا في ديك البلاد، وكان ديما كيدافع عليا وديما مهلي فيا. وديما الا الشيفور ما كانش مثلا هما الجمعه الشيفور ما كاينش كيجي كيديني الا كنت مخاصمه مع الاخر منوضه معاه الكيره، والاخر كيعيط لي كيقول لي حنا مخاصمين صافا با، كيقول لي صافي انا غنبدا تبدل ساعه اخرى، كيجي كيضرب بيا دوره. المهم الاخ اللي ربي صيفط ليا تماك، هذاك الاخ اللي ربي صيفط ليا تماك عام، وانا بالنسبه لي داك هو خويا. كنعاود ليه كل شيء، كيجي كل نهار عندنا للدار. نهار شافني صافي صممت انني غنطلق. لا tu trouves que c'est normal que ton ex ait des amis comme ça justement. ملي كنت كنقول ليه فلان فلاني راه قال لي وفلان فلاني واحد. شوفوا كنت زعما انا هي وانا اللي دايره العراضه لابسه من بيلغوب وكنستقبل الناس وفرحانه بالناس وهادي. قال لي كنخشي في لابيسين حيت في الليل بيان سور البيسين كاينه في الدار كنعوموا بالليل. ايوا في الاخر ملي كنشطو مزيان كلشي كيطلع في لابيسين، انا شعري مصاوب عواله الغد ليه معروضه ولا ما عرفت فين غادا. جا قال لي عافاك دون مو تمام بغيت نطلع، عطيتو يدي ويجرني في الماء. جرني في الماء كيعيط قلت لي حشومه عليك. il m'a caressé على خاطرو quelque part. وانا مع الشك مع تصدمت كنقول وقفت في الماء كنقول ما يمكنش يكون لي الماء كاريسي، ما يمكنش. وفهاديك ما يمكنش هو كيشوف فيا عيني زعما ديال اش بالك. المهم قلت الا مشيت حتى قلت شي حاجه غادي تنوض الكيره في الدار، الناس معروضين
سيتي شي مينوي ولا وحده الصباح والدنيا كطيح عندنا بالناس. قلت مي كيخليه حتى يمشي وقولي لراجلك لا فيغيتي ويحن الله. مني مشى قلت ليه عرفتي اش دار فلان وفلان عرفتي واحد المنصب كبير فين فايت هذاك اللي كنت مجوجه به. قلت ليه راه فلان فلاني ها اش دار. قال لي ما يمكنش. قال لي داك خويا ما يديرهاش. هو بالنسبه لي بعدا كلهم صحابو اللي داير معاهم لي زافير خوتو. بلاتي نقاد شعري لي زامي. قال لي يا خويا ما يديرهاش يستحيل يديرها امبوسيبل. قلت ليه كنقول لك بان فلان فلاني ما كاغيسي على خاطر خاطره وطلع يدو على خاطر خاطرو ومني شفتيه الشوفه ديال جو سوي شوكي شاف فيا الشوفه ديال دوك باغمي الصداع والمشاكل اللي كان عندي معاه هو لو فات انه تايق ثقه عمياء في صحابو كيتيق فيا وكيموت عليا ولكن كيقول لك ما يمكنش لا فلان ما يديرهاش غير جاب لك الله. ويلي لا غير جاب لك الله. اي سا سيتي باغمي دي غرو بروبليم ضربنا بليدين ا كوز دو سا حيتاش ما كنبغي نتسطر كيفاش ممكن يقول لي لا ما يديرهاش لا امبوسيبل ما يمكنش كيحترمني ما يمكنش. والمهم نرجعوا لهذاك خويا الروحي اللي كان كيجي كل نهار عندنا للدار كيف قلت لكم. اش غنقول لكم شوف الهضره ويلي وين Maya, t'es bizarre, pourquoi je veux absolument savoir les prénoms de ses filles, c'est de la vie privée. ما عرفتش علاش انا عمري ما غنقول سميات بناتي زعما ما فهمتش اون كو سي انتريسون باش تعرفوا. مسيو شنو هي مسيو فهد اريت دي كونري. انا كنبلوكي الناس اللي كيخسروا الهضره. والمهم دازت عام وحنايا الخوت مغديين اونصومبل معشيين اونصومبل بعض المرات فاطرين في ديك الدار وديما عندي اون شومبر دامي بعيده دابا الدار كلها هنا لا فيلا هنا ولا شومبر دامي مفروق لي دو شومبر دامي والطواليت ديالهم مفروقين بواحد ان لون كولوار دونك سكيف يقدر يبات معنا ما كاينش مشكل. المهم واحد النهار انا ضاربه بواحد لا ديبرسيون كبيره بلا ما نعرف لكم اش وقع لي. Salut Samira, je dois absolument pas en perdre du regard, je dois absolument venir te voir mais je travaille je كنعرق tous les jours, je fais du sport tous les jours donc même si je veux refaire mon microblading ça marchera pas. نتسناو l'hiver. Bye bye NJ3010. Il t'aime والله العظيم نو il m'aimait beaucoup كان كيموت عليه وحتى دابا جو فو برومي نقول له يلا نرجعوا اونصومبل غادي يدير العرس ما عرفتش غيدير لك لي يلا نرجعوا اونصومبل. ايوا المهم كنت ضاربه بواحد لا ديبرسيون وتماك ما مشيت لا عند الطبيب لا والو غير كنسلك وصافي كنسلك كنشوف اش غادي ندير. ايوا كان معنا داك السيد نوضتها معاه قدام داك السيد. La transpiration, merci Julie. ما عرفت كيفاش بقينا بوحدنا جو نسي با واش ضربت معاه ناض تصد عليه في البيت النعاس ولا ناض تصد عليه في بيت النعاس. بقيت غير انا والسيد قدام لا بيسين جالسين انا كاعيه ديبريمي كنبكي هو بدا كيبكي معايا. كنا خصاص كنقول لكم كيبكي بالدموع انا كنبكي وهو كيبكي. كنعاود على فيلم من الافلام اللي وقعوا لي في الجزائر. ايوا هو يقول لي خاصني نقول لك واحد الاعتراف. قلت ليه شنو؟ انا كنبكي على زهري. هو كيبكي قالك شتي ديك الساعه كانت باقا سميتي مريم كلشي كيعيط ليا مريم. قال لي خصني نقول لك واحد الحاجه المصري بحال الاطراش في الزفه. كاين واحد المصري داخل معانا كيتبعني مسكين ما فاهم والو باغي شي حد يشرح ليه ولكن حنا كنفهموا اللهجه المصريه. دابا تكون اي مصريه دايره لايف كنطيروا في اللهجه المصريه في اللبنانيه في السوريه كنفهموهم كاملين. هذه ماشي سلوكيه دوبرمان هو بلاتي يخرج باسكو جا كتشي سلوكيه بلاش ما تصنت بلاش عليك. ايوا المهم ويقول لي قلت لي علاش كتبكي مالك. انا بديت كنمسح في دموعي كنشوف السيد كيتغبن كيتعصر مالك. هو يقول لي خاصني نقول لك واحد الحاجه. انا بقيت صابر ولكن اليوم خاصني نعترف لك بواحد الحاجه.
ديستينو ديفينو جبتيها لاصقه. قال لي عرفتي الا كنت كنجي كل نهار وإلا كنت معاك طول طون سي باسكو جو سوي امورو دو تو. ودابا انا هذه تقريبا شهور وانا كنتسنى كيفاش نقولها لك وكيفاش نقدك من هذا الشيء اللي انت فيه، وما عرفتش كيفاش ندير. ودابا انا ما عرفتش وحلت، ولكن تيقوا بي هادشي كامل غير تاع حراميات، وهادشي كامل حيتاش فيهم واحد الفئه اللي واخا مجوجه بصاحبه ما عندوش مشكل انه تيقوا بي. هادشي كله فيلم هندي داروا ليا غير باش نطيح في الشبكه كيف بزاف الرجال كيديروا. اش لو بوفر، انا لا بوفر كنت تقت به كنت حماره، كنت قولبت. وحق عرفتي واحد الفيلم كنقول لكم كيتنخصص بالدموع، والسيد